هكا وقاعد في الطريق. ما هو ما مشعلوها هذه. حط حط نزل سوسة مسكين يتفرج. ما يسوى باش يبعث المروك يشوفوه. الولد اليوم في المراركة مشعلوها خلاص. باعوا بقات السلعة هكذا شعل النار. شعل جبت الحزب شو سمعت فيه؟ ها؟ ما تحكي عنه. يوم المولد اليوم. كويس ربي يعيش الجن تاعنا. ربي يعيشك ما ولدي. هي ماما البركة ماما. مكرة المراركة. مكرة المراركة مكرة المراركة. كنت عندي نشعل انا ونعيش هكاك بقول هكاك. هتسوي هكاك هكاك. حط الأباجو ناكل سوس وناكل هكاك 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 ولا الدزاير. عندك يشعلوا فينا النار يا جدع. استنى انت ما بستلها ولا. هكا ما كانوا الكلاب حاطين ناكلوا العدس. طلع ميكي سوكي هاي معايا. مكره في ابو لحية، مكره في ابو لحية اللي تعاين فينا، مكره في ابو لحية اللي قال يعاين فينا. يا مكره فيها ماما. عندك لا عايتو مكره في ابو لحية اللي قال يعاين فينا. لا باراسول في الطريق. تشوف الخير مبزع عندك. اللي يشري ما عنديش الدرهم اللي نشري. صارت الحكاية هاي. هذاك يبيع في البيتزا زيد صور. هاي الدايرة بلاد الكل اللي يقولوا بيت البشر هاي. خلي نهضر انا بلاد تبون ولاد البازين يقولوا بيت البشر تاكلوا في العدس. يا والعدس ناكلوا غالي ولا رخيص. في الناس كده بص وردها يا المرارك يموتوا. موتوا المرارك يموتوا. امشي يا اخويا يا اخويا امشي يا اخويا عمودات. وش بيه عيط هذا نعفس على الناس انا؟ وش بيه جدي والحلوب؟ واش بيك يا صحيبي؟ وش بيك نعفس الناس؟ نعفس الناس normal صحيبي normal. هاو مكره في الجن وتعارك. وش بيك تعيط؟ وش بيك؟ عنده كاو عنده كاو. هاو مكره في المراركة اقول له. هو قال لك عنده كاو نعفس الناس. عنده كاو. دور منا عنك كاو دور. هذيك زعتها عندنا في الطريق. هذه البلاصة الخامسة.